خير. انا دابا ملي صبغت داري ودرت فيها الاصلاحات وشريت ليها جميع داكشي اللي كان ناقصني، لانه صافي غنستقر في الدار. فاكثر حاجة كانت كتعصبني انا هي النظافه، وضروري كنحمش واحد يدخل لي بالصباط ديالو لداري ويوسخ ليا داري، ما كنحمش انا. فشريت هادي اصلا، جيب لي هذوك الزرق اللي هون اللي بنحطهم في هذه. فهذه وصلت اليوم، طلبتها من تيمو. انا ما كنت كناخذ حاجة، ما كناخذ حاجه. طلبت هذه ديال الصبابط، ماشي ديال الصبابط، هذه بحال نوريكم كيفاش كيدار. المهم ها هي هذه، طلبتها باش اللي بغى يدخل داري، ايوا برافو، يدير رجليه في هذه عاد يدخل. شوف ذهبيه، لان كيعجبني اللون الذهبي. ها هي، شوف، شفتوها؟ طلبتها باقا جديده. وطلبت هادو. دابا تفهموا، دابا فهمتوا شنو طلبت. donc لا، مش هادو ثانيين، في ثانيين وردي، في اللون الوردي. ايوا هادو طلبت هادو، لانه كل حاجة عندها ديالها. فغادي نجي ونقدها مزيان هانتوما. المهم تسنى نركبها ونوريكم الطريقة كيفاش. هذه باش كتخلي الواحد ما يدخل داري، ما يوسخش ليا داري، ونخليها في الباب ديال الدار. اللي دخل يدير يدو عاد يدخل داري رجليه. ملي نكون عارض على شي حد ولا جا عندي شي حد، داري ممنوع يدخل ليها الصباط، لانه الاتراك هنا ما كيدخلوش لديورهم الصباط، كيخلوهم برا الدار. ولكن حنا تفضل. ايوه تعال هون ثانية، يلا تفضل. ايوه برافو برافو، ما حد يوسخ لي بيتي.